السلام عليكم شباب بنات، ربي يحفظكم. جبت لكم هاي القطع نظافة 100%. باعوا الشخط ما مشخوط. تايرات كلش نظيفة، ألوان أرقى ألوان وأنواع. جبت لكم هذا الذهبي، هذا الأسود، هاي الوجبة السود، هاي النوع، هذا كله لون الأسود. انتبهوا لي على التصاميم والنظافة شباب بنات. هذا اللون الأسود. اليوم آخر يوم فقرة تحطيم الأسعار بالنسبة لهاي الوجبة، لا أقصد لكم اللي لحق يجي بالعافية. فقرة تحطيم الأسعار، الباور بكذا سعر يبيعوه برا، هذا يختلف السعر، تعرفون السعر. تحطيم الأسعار بس اليوم، اللي لحق يجي اليوم على هاي الوجبة بالعافية عليه وبخدمتكم. وراح نعرض وياكم اللون الأبيض، هذا كله لون أسود، وراح نعرض وياكم اللون الأبيض وبخدمتكم.